تعرف طيب كامل؟ ماما وبابا حقا يتعاونوا في الكوزينة، يتعاونوا بزاف في الكوزينة. Tout tout tout. Un peu tout. Tout tout بزاف كاع، c'est trop tout tout tout. يبدع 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 بسلامة ربي. نخلط فيه كلش. Tout. نخلط فيه كلش. الله يبارك. واش ال plat اللي طيبوا بنين؟ اللي يحبوه ولادي. La soupe. ثاني. العدس سمية، العدس. العدس و la soupe. موهبة خارقة سمية. يطيب عدس بنين. خير من ديالك. Impossible نلحقه، صح، اعترف بذلك. اعتراف خطير. واش دير له العدس؟ هي تعرف، ناديه تعرف طيب. واش طيب؟ طعام. طعام تاع قبايل. Oui. هذاك اللي يديروا فيه لوبيا ماشطو. Oui، la sauce. Très bien. وانت دير la soupe بنينه؟ La soupe. والعدس. واش دير في العدس باش يجيك بنين؟ ما يقدرش يقول لك. لازم يعطينا، انا ومرتي يعطينا الوصفة، بالك شي وحده تشوف فينا مسكينه فيها السر يا اخي. ما كنتش حالين restaurant ما قلتولناش. يدو بنينه، يدو بنينه. Non non، restaurant ما كاينش. نعم. Restaurant non. Non، في الدار. لكن ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي.